السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين؟ يا رب تكونوا بخير. طبعا وقف الكابتن رضا عبد العال لمدة أسبوع بسبب برنامج البريمو كان مع إسلام صادق، ومكالمة الكابتن ثروت سويلم. فطبعا كان كابتن رضا عبد العال بيرد على الكابتن علاء صادق. نسمع هو قال ايه. طيب العاليه اللي اتعملت، لا في حاجات عاليه ايه؟ اذا كان اصلا انتم مطلعين بيراميدز 8 ماتشات بره، يبقى ذكاء صناعي. ده ذكاء مصري. ده ذكاء مصري حضرتك اللي حاطط القرعه دي. ذكاء صناعي ايه؟ في فرقه تلعب 8 ماتشات بره ملعبها؟ عارف يا كابتن رضا، بس عشان بحبك انا مش هقدر اتكلم. وانا بحبك والله العظيم، بس انت خد مني بس، خد مني يا كابتن رضا. عارف يا كابتن رضا، لو في تدخل لا في تدخل يا سياده اللواء. طب خد مني خلينا نسمعه. كمل يا كابتن ثروت. لو في تدخل يا كابتن رضا كنت انا اول واحد قلت مش هيتلعب الاهلي والزمالك اول ماتش في المرحله الثانيه. لا هي كانت معموله للنادي الاهلي يا سياده اللواء. ليه؟ لان نادي الزمالك لعب الثلاث والنادي الاهلي لعب الاربع، وحطوا كاس مصر اللي انتم ما رضيتوش تاجلوه يوم الجمعه. هو كاس مصر اتحاد الكره اللي بيديره. ماليش دعوه عشان نحط لا اسمع بس الكلام. واترفض. خليني ماشي عشان اقول لك هو اتحط ليه، وعشان كده وافقوا ان ماتش الاهلي والزمالك اتلعب ليه. عشان الزمالك لعب الثلاث، هيلعب الجمعه في كاس مصر، هيلعب يوم الثلاث مع النادي الاهلي. دي رقم واحد. رقم اتنين، هي كرابطه او لجنه مسابقات عمرهم ما تخيلوا ان النادي الاهلي هيعترض على التحكيم المصري. واخد بال حضرتك؟ ودي نقطة مهمة وحط تحتها مليون خط. تمام. واخد بال حضرتك؟ يبقى أول هام في أسبوع نادي الزمالك هيلعب 3 ماتشات، لعب الثلاث، هيلعب الجمعة، هيلعب إيه؟ الثلاث. طيب تاني هام، ما عندهمش أي قناعة إن النادي الأهلي هيرفض الحكام المصريين، اللي لولا الحكام المصريين أنا من وجهة نظري أنا بقى ماليش دعوة بحد، ان النادي الاهلي ما كانش لعب في التسعه الكبار. لو ما كانش التحكيم اللي هم عملوا عليه لا وانما يا كابتن رضا انا معترض ومتحفظ على الجمله دي. خليني بس اكمل الكلام. خليني بس اكمل الكلام. طب اكمل الكلام. تمام. واخد بال حضرتك؟ فانت هتقول يا سياده اللواء ان انا لو كنت موجود، لا انتوا عاملينها عشان ان النادي الاهلي بقى له 4 ماتشات او 5 ما بيكسبش نادي الزمالك، ودي فرصه ان انا ارجع تاني. خلصت؟ سيبه بقى يرد. اتفضل يا كابتن ثروت. انا برضو بقول لك يعني بمنتهى الحياديه، لو في تدخل من اداره الرابطه او مجلس اداره الرابطه في شكل الجدول، ما كنت انا بقول لك، عشان انا برضو انا مش بقول لك انا شخصيا، لان انا بقى في موضوع المسابقات وفي موضوع كنت مشارك دايما في موضوع اقامه المباريات وكده، وانت عارف يا كابتن اسلام. فبالتالي كنت اول واحد اقول بلاش الاهلي والزمالك اول ماتش في المرحله الثانيه دي مبدئيا. كابتن رضا بيقول لك ايه؟ بيقول لك ما هم مش متوقعين الاهلي هيطلب، لا الاهلي كان طالب حكام اجانب وقال مش هلعب غير بحكام اجانب من قبل كده. عشان كده انا كنت بلوم مدير اداره المسابقات. انت عارف ان الاهلي والزمالك هيبقوا حكام اجانب، فاجي احطه بعد 4 ايام. ده السبب يا كابتن اسلام اللي كان فيه مبررات كبيره جدا، او مبررات للاكتفاء ب3 نقط. طب سؤال بس والنبي. انت دلوقتي القرعه بانت يوم الخميس صح؟ الماتش يوم الثلاث صح؟ انا دلوقتي كنادي اهلي عايز حكام اجانب، مش بقدم مذكره بطلب فيها حكام اجانب؟ بعمل الكلام ده ولا لا؟ ومين قال لك ان ما تقدمش؟ لا ما تقدمش برضه يا كابتن رضا. لا ما تقدمش. هو انت كابتن رضا خلاص طلعوا المذكره اللي النادي الاهلي بعتها واعرضوها لنا عشان نقفل بقنا. تمام كابتن اسلام. ما يبقاش كلام كله مرسل. اتفضل يا كابتن اسلام. هبعت لك يا كابتن اسلام ما يفيد ان النادي الاهلي اول ما اخطر بماتش الاهلي والزمالك يوم الثلاث طلب حكام اجانب. تمام اوكي. ده كلام مفهوم. انا هرجع بس الجمله حضرتك قلتها ان لو بيراميدز انسحب احنا مش في دوري مدارس. طب لما ما اتقالتش الجمله دي نفسها ليه لما الاهلي انسحب او لما الزمالك انسحب السنه اللي فاتت؟ طبق على الزمالك. انا بتكلم على الدوري، انا بتكلم على جمله دوري مدارس. بص ما يقدرش يطبقها النادي الاهلي. خليني بس اسمعه كابتن اسلام. اتفضل.
حوار كبير جدا في ماتش الزمالك اللي فات، والناس بتتكلم، وانا اتهامات كتيره بالنسبه لي ان انا هاجمت نادي الزمالك، وده ما يحصلش اصلا، لان كل احترام نادي الزمالك وجماهيره ولاعيبته والكلام ده كله ومجلس ادارته. لكن انا بتكلم ايه الفرق بين ماتش الاهلي والزمالك؟ ان كل رموز الكوره في مصر من اول الوزير للكابتن هاني، كل رموز الكوره كلموا الكابتن حسين لبيب عشان يثنوا عن عدم انه يلعب ماتش الاهلي والزمالك الاولاني. طب ما كلمتوش ليه الكابتن محمود الخطيب يروح الماتش؟ طب ما خليك بس معايا، يعني هو انا مش هجيب حكام اجانب، انا كحسين لبيب. كابتن رضا خليني اسمعه يا عم اسمعني بس. كابتن رضا اتكلم انا بقى. لا انت اتكلمت، انت واخد الحلقه لحسابك يا جدع بقى، اقعد بقى روح. يا كابتن اسلام اهدى، يا كابتن رضا تعرف تسكت؟ كابتن رضا بس اخلص كمل يا كابتن ثروت. الماتش الاهلي يا كابتن رضا ويا كابتن اسلام، انا اول واحد قلت انا يعني دي أسوأ قرار بالنسبه لي سمعته، انسحاب النادي الاهلي في ماتش الزمالك. زي ما الكابتن رضا قال كده، انت طلعت قلت الاهلي ما يعملش كده، فهم مسكوني في الحته دي. بس انا بتكلم صح، او انا شايف من وجهه نظري الشخصيه مش النادي الاهلي يتسحب ولا اي نادي يتسحب. طب انسحب ليه؟ انا النهارده انسحب عشان عاوز حكام اجانب. هو ده مبرر؟ سبحان الله، هو ده مبرر؟ انا بقول لك انت حطيتني ما انا بقول لك لو انا بقى ده مبرر كنت انا عملت مذكره وطلعت في القنوات، وانا عندي قناه النادي الاهلي اطلع فيها واقول انا مش هلعب الماتش الكلام ده بقى يوم الخميس يوم الجمعه، انا عندي ماتش الثلاث اللي جاي والنهارده مثلا السبت مش هلعب الا بحكام اجانب. كانوا يتصرفوا لك زي ما سياده الوزير جه بعد الاجتماع وحاول ان هو انقاذ ما يمكن انقاذه ويجيب حكام سعوديين ما بيحكموش في الدوري بتاعهم عشان ينقذ الموقف هنا، ولكن كان الوقت متاخر. تمام، كنا نلعب في الصحوف. في اي ده كده ده الفيديو ده هو سبب وقف الكابتن رضا عبد العال في برنامج البريمو. طبعا وقف اسبوع كده وهيرجع تاني كده، وكل التمنيات ان شاء الله وكل التوفيق ان شاء الله كده للكابتن رضا عبد العال. كمان شفنا ماتش بيراميدز وصن داونز في جنوب افريقيا 1-1. طبعا بيراميدز عنده ماتش السيراميكا في الدوري، الماتش النهائي يوم 28، وطبعا كان بيراميدز محترض ان هو يلعب ماتش سيراميكا عشان النهائي يوم 1. وفريق صن داونز بيبقى فريق عنيد شويه بره ارضه، يعني صن داونز بيبقى بره ارضه فريق عنيد، وشفناه هنا قدام الاهلي كده وشفناه كتير يعني. فطبعا الرابطه طلعت قرار لا مفيش تاجيلات، وكان الكابتن ثروت سويلم في نفس المكالمه دي قال لو بيراميدز حضرت الاجتماع بتاع الرابطه والانديه كانوا موافقين ان هم ياجلوا له الماتش. فما تعرفش، بس هو الموضوع موضوع ايه؟ انت هتاجل الماتش من يوم 28 هترحله اليوم 4 او يوم 5، خلاه يوم 4. بيراميدز هيلعب يوم 1 ويلعب يوم 4، والاهلي يسافر يوم 4 ولا 5، يوم 5 سافر يوم 5. ايه المشكله؟ طبعا الاهلي مش عايز ياخر، لان الاهلي عنده ماتش بتشوكا، ماتش ودي مع بتشوكا. طيب هو الموضوع ايه؟ الموضوع ان الاهلي لا عايز يفتح القيد يوم 2، وعايز زيزو يسافر معاه يوم 5. الموضوع موضوع زيزو، ان زيزو يسافر مع الاهلي، لان انت لو اجلت الماتش اليوم 4 ولا يوم 5 يبقى تضطر ان انت تاجل ماتش الزمالك وبيراميدز في الكاس ليوم كام؟ ليوم 10 11. يبقى زيزو كده مش هيسافر، والماتش مش هيبقى موجود معاهم في ماتش باتشيكو. طب ايه المشكله؟ طب ما عندك الاهلي يعني لو لعب يوم 4 و5 في الدوري وسافر في نفس اليوم او تاني يوم وراح لعب ماتش باتشوكا، ده عندك الاهلي فيه 35 لاعب، يعني دلوقتي موجودين 30 لاعب ولا 31 لاعب موجودين معاه، وكلهم في كل مركز 2 و3 لاعيبه تقيله، وجاي لك تريزيجيه وجاي لك حمدي فتحي وجاي لك ديانج يعني انت وكمان في صفقات محليه كتير جايه من كترهم مش قادرين نقولهم، يعني من كترهم اتجزروا ومش يعني خلاص، وانت خلصت في العيش. فانت 35 لاعب هتلعب هنا في ماتش نهائي الدوري هتلعب 11 15 لاعب، وجرب هناك ده ماتش ودي مع بتشوكا، ماتش ودي. جرب المجموعه اللي هتجيبها جديده، ولا انت لازم تريزيجيه يبقى موجود؟ هو الموضوع ما تعرفش بقى، مره يقولوا ايه لا ده احنا مقدمين ايه وعاملين ايه، ما تعرفش الموضوع ماشي ازاي.
فده كان موضوع. شكرا والسلام عليكم.